من الناحية الشرعية لا يثبت هذا الاحتفال، بل هو من البدع، وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. لا يثبت لأن طريق ثبوت كون الأمر مشروعا الكتاب أو السنة أو عمل الصحابة. فهل في الكتاب الأمر أو الندب للاحتفال بمولده؟ لا يوجد. هل في السنة ذلك؟ لا يوجد. غاية ما هنالك أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن صوم يوم الاثنين فقال ذاك يوم ولدت فيه وبعثت فيه وأنزل علي فيه، وهذا تنويه بفضل يوم الاثنين لا بفضل الولادة. يعني هذا اليوم كان يوما مباركا حصل فيه هذه الأمور، فكان صيامه مشروعا. هل ورد من عمل الصحابة أنهم يحتفلون بمولده؟ الجواب لا. هل كان ذلك في عهد التابعين لهم بإحسان؟ الجواب لا. هل هو في عهد تابع التابعين؟ الجواب لا. فمضت القرون الثلاثة كلها لم تحدث فيها هذه البدعة، حدثت في القرن الرابع الهجري عن حسن نية أو عدم حسن نية، لكنها بدعة. شيء لم يندب الله إليه في كتابه، ولم يفعله رسول ولا الخلفاء من بعده ولا الصحابة ولا التابعون لهم بإحسان ولا تابعوهم، كيف يأتي آخر الأمة فيعملون به؟